نكتة جدا مهمة أن يعني الأبواب الآن من باب المثال بعد أمثلة أخرى أكون موجودة ولو باب النكاح مريد هذه فائدة وثمر لأنه أكثر الفساد حسب رؤية الشرع هي تيجي بسبب النكاح. وتقولي النكاح بعض قال لا حتى المتزوجين في خيانات وفي فجور طبعا لأنه نفس الرجل إذا ما يلبي رغبته بمرأة أو اثنتين وثلاث وأربع يصير عن القضايا. والحال أن الشرع قال مثنى وثلاثة بدأ بالمثنى ما بدأ بالواحدة. إن خفتم أن أو يعني استثناء جعله. الطبع الأولي طبيعة هذا يشير لأن الطبيعة الأولية للرجال ولا مو اللي يقدم عليه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم حال استغفر الله حال الطوارئ أعوذ بالله هو فعل الرسول حال الطوارئ. احنا فعلنا حال الطوارئ حالة استثنائية شاذة. فعل الرسول هو الأصل صلى الله عليه وسلم. في رواية صحيحة السند أمير المؤمنين لما استشهد عن 15 امرأة بين أمة وزوجة. صحيحة السند 15 ودمينا في الزهد. الزهد أن تزهد عن الحرام مو تزهد عن الحلال. مثلا 15 موجودة الرواية صحيحة السند. فالمقصود أن دي طبيعة أولية عند المعصومين. احنا طبيعتنا مو طبيعة أولية. طبيعة سبب شنو؟ سبب هذا الفساد